السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم متابعينا في كل مكان. إن شاء الله النهاردة معانا حلقة جديدة على قناتنا على المكسوس السولر. إن شاء الله النهاردة هنكمل مع بعض فن الأوريجامي. بالشكل ده نبدأ إن احنا نجيب ورقة ونبدأ إن احنا نقسمها نصين، والنصين نفسهم نقسمهم نصين بالشكل ده. بعد ما تنيناهم بالعرض 4 مربعات بالشكل ده أو ب4 مسطرات طويلة، نبدأ إن احنا نقسمها بالطول. الطول نبدأ إن احنا نقسمه مقاس 3.5 سنتي بالشكل ده، ونبدأ إن احنا نقسمهم بالشكل ده، شكل زجزاج، جزء من الأمام وجزء من الخلف زي ما انتم شايفين كده، لحد ما نوصل لنهاية الورق. بعد كده نبدأ احنا نجيب المقص ونبدأ ان احنا نقص تنيات بالشكل ده اللي احنا تنيناها كلها. تاني الورقة بالشكل ده بيدينا حوالي 32 وحدة بالشكل ده. نبدأ ان احنا نقصهم ونبدأ نجيب المقص ونبدأ ان احنا نقص الوحدات بالشكل ده. ده بيكون شكل الوحدة. نبدأ احنا زي ما اتعلمنا المرة اللي فاتت، نبدأ ان احنا نتنيها للأسفل بالشكل ده، ونبدأ ان احنا نقسمها نصين بالشكل ده. ناخد علامة من المنتصف، نبدأ ان احنا نفتحها ونبدأ ان احنا نعمل مثلث للأسفل من الجانب الأيمن ومثلث من الأسفل للجانب الأيسر بالشكل ده. طبعا نحاول ان احنا نخلي المثلثين جنب بعض ماسين جدا من الراس عشان يظبط معانا الشكل. بعد كده نبدأ احنا نعمل مثلثين بالشكل ده في الجوانب السفلية اللي احنا نزلناها من المثلثات. بعد كده نبدأ ان احنا نتنيهم بالشكل ده، بعد كده نرجعهم لورا، وده بيكون شكل الوحدة بتاعتنا. بعد كده بقى نعمل وحدات كتير ونبدأ ان احنا ندخلهم في بعض زي ما هنشوف دلوقتي دخلناهم ازاي بالشكل ده، وده بيطبع لينا شكل الوحدة بشكل سليم. طبعا الوحدة ما بيكونش ده نهاية الشغل عليها. بعد كده نبدأ ان احنا نحطها على وحدات عملناها قبل كده، ونبدأ ان احنا نختمها بإيدينا أو بقلم بشكل بيضاوي زي ما هنشوف دلوقتي معانا. نبدأ ان احنا كل الوحدات نبدأ ان احنا نقصها ونعملها بنفس الشكل لحد ما يوصل معانا الشكل بالشكل ده. بعد كده بقى نبدأ ان احنا نبصم الوحدة بالشكل ده. نبدأ ان احنا ندخلها في وحدات عملناها قبل كده، كل طرف فيه طرف من الطرفين، ونبدأ ان احنا بإيدينا او بقلم ونبدأ ان احنا ندخلها بصباعنا بالشكل ده. ده بيدينا شكل وحدة مظبوطة وهتدينا في الشكل معانا احترافي اكتر. بالشكل ده عملنا كل الوحدات. تعالوا نشوف بقى هننفذ الوزة ازاي. الوزة احنا هنبدأ في السطر التاني والتالت على طول قبل ما نبدأ في السطر الأول. السطر الأول هقولكوا ازاي هنعمله بعد ما نعمل السطر التاني والتالت. بالشكل ده نبدأ ان احنا نحط اتنين جنب بعض ونبدأ ان احنا ندخل طرفين منهم من الجانب الشمال واليمين مع بعض في وحدة تانية فوقهم بالشكل ده عشان تمسك لنا السطرين مع بعض. ونبدأ ان احنا نعمل السطر التالت والسطر التاني بنفس العدد 10 وحدات، واللي فوقه 10 وحدات بالشكل ده. زي ما انتم شايفين كده بنبدأ ان احنا نحط واحد في جانب الوحدات ونبدأ ان احنا ندخل وحدة فوقهم يمسك لنا طرفين الوحدات في السطر التاني. وده قاعدة السطور الأول والتاني والتالت، كلهم 10 وحدات 10 وحدات 10 وحدات. زي ما انتم شايفين كده نبدأ ان احنا نحط الاتنين جنب بعض ونبدأ ان احنا نجيب واحدة تالتة ونحطهم فوق تمسكهم مع بعض، وهكذا لحد ما نخلص السطرين كلهم.
بالشكل ده نكون خلصنا خلاص السطرين التالت والتاني، نمسك فيهم اخر واحدة وكده نكون خلصنا. السطر الاول بقى هنشوف هنعمله الوقت ازاي. نبدأ ان احنا نظبط كل الوحدات وندخلهم في اماكنهم صح بالشكل ده، ونبدأ بقى نعمل السطر الاول. اللي هنعمله ازاي؟ هنعمله بالشكل ده. نبدأ ان احنا نمسك الوحدات بالشكل ده مع بعض، ونبدأ ان احنا ندخل الوحدات بالشكل ده. برضو بتاخد وحدتين مع بعض بنفس الطريقة ونفس التنسيق اللي عملناه في السطر التاني والتالت بالشكل ده، بس ده بتعمله من الأسفل بالشكل ده. ده بيثبت لنا الوزة أكتر وبيخليها تقف كمان معانا. لذلك عملنا السطرين التاني والتالت الأول، بعد كده عملنا السطرين بالشكل ده، ونكمل كل سطر الأول ونرجع لكم تاني. بالشكل ده نبدأ ان احنا نحط اخر واحدة في السطر الاول، ونبدأ بقى نشتغل في السطر الرابع. السطر الرابع قاعدته برضو 10 وحدات، كده تقف معانا بشكل سلس اكتر وهتدينا شكل الوزة بشكل صحيح. بعد كده نبدأ بقى في ال10 وحدات بتوع السطر الرابع، ونبدأ زي ما عملنا قبل كده، نبدأ ناخد طرفين من وحدتين ونبدأ ان احنا نمسكهم بوحدة من فوق بالشكل ده لحد ما نوصل لنهاية السطر الرابع ونرجع لكم تاني. كده نكون خلصنا السطر الرابع. هنبدأ بقى في السطر الخامس اللي هيبقى ان شاء الله برضو 10 وحدات بالشكل ده، زي ما عملنا في السطور اللي قبل كده برضو هيبقى نفس التنسيق، وده تقريبا اخر سطر هيبقى بنفس التنسيق. بعد كده هنبدأ ان احنا نشتغل شغلتين ونكمل باقي السطر الخامس بنفس الطريقة اللي اتعلمناها ونرجع لكم تاني. نبدأ بقى في السطر السادس، هو 10 وحدات لكنه 4 عادي و6 مقلوب. هنفهم دلوقتي يعني ايه 4 عادي و6 مقلوب. بالشكل ده نبدأ ان احنا نحط الأربعة جنب بعض بالشكل ده، ناخد برضو طرفين من وحدتين تانيين ونبدأ ان احنا ندخل فيهم واحدة فوقهم في ال4 وحدات. بعد كده في ال6 وحدات الباقيين هنبدأ ان احنا ندخل الوحدات بشكل عكسي، زي ما شايفين كنا بندخلها كده، لا احنا هندخلها بالشكل ده، ونكمل كل 6 الوحدات كلهم بالشكل المقلوب بالشكل ده. طيب انت لو حابة ان الوزة تكون اقوى واجمد وتبقى الشكل ثابت، تقدري ان انتي تلزقي الوحدات ببيرت او غيره، بس تحاولي ان انتي ما تزوديش قوي في اللزق عشان ما يكونش ما يطرش مثلا لو الغيره طريه جدا او فيها نسبه ميه كبيره فالورق يطرى معاكي ويبقى شكله مش منسق. حاولي يكون كميه اللزق بسيطه. بالشكل ده عملنا السطر السادس. تعالوا ما نشوف بقى السطر السابع هنعمل فيه ايه. زي ما عملنا ال4 وحدات العاديه هنبدا ان احنا في
قلب الوحدات العادية اللي هو في الاتنين اللي في النص من الأربعة، نبدأ إن احنا ندخل في وسطهم وحدة بالشكل ده. بعد كده نبدأ إن احنا في السطر يعتبر السطر الثامن، نبدأ إن احنا ندخل فيها وحدة من الوحدة الجديدة مع وحدة من القدام في السطر السادس بالشكل ده. بعد كده نبدأ إن احنا نجيب واحدة ونبدأ إن احنا نحطها بالشكل مقلوب بالشكل ده، وده هيبقى مكان الرقبة بتاع الوزة اللي هنعمل الرقبة إن شاء الله في نهاية الفيديو. تعالوا نشوف بقى نعمل جناحات الوزة ازاي. بالشكل ده نبدأ ان احنا نجيب وحدة ونبدأ ان احنا نمسك الوحدات، واحدة مقلوبة زي ما انتم شايفين كده، كنا عاملين 6 مقلوبين و4 عاديين. من الواحدة المقلوبة اللي الأولانية اللي بالجانب الأربعة العاديين، نبدأ إن احنا نمسك طرف من المقلوبة وطرف من العادية، ونبدأ إن احنا نعمل في المقلوبة عادي بقى اللي هو طرف مقلوب وطرف مقلوب بالشكل ده، ندخلهم بشكل عادي جدا، طرف من الواحدة هنا وطرف من الواحدة هنا، ونبدأ إن احنا نحط فوقهم الواحدة. طبعا هنا مش بنعملهم مقلوبين، لا بنعملهم عاديين. ميزة الوحدات المقلوبة اللي احنا عملناهم قبل كده ان الوحدات المقلوبة دي ساعدتنا في ان الشكل ياخد منحنى ارفع، فاحنا بيظهر معانا بقى اكتر شكل الجناح بالشكل ده. بعد كده نبدأ ان احنا نكمل السطر الثامن بالشكل ده، نبدأ ان احنا نحط فيه الجناحات وحدات عادية مش مقلوبة. نبدأ ان احنا نحط 6 وحدات بالشكل ده. بعد كده نبدأ ان احنا نكمل السطر التاسع في 5 وحدات. الجناحات يعتبر لو عايزة بطرونها لوحده هو 7 وحدات عادية، بعد كده 6 وحدات، بعد كده 5 وحدات، 4 وحدات، 3 وحدات، 2 وحدات، بعد كده واحدة. يعني في تناقص مستمر عشان نوصل لشكل الجناح بالشكل ده. السطر العاشر هيبقى 4 وحدات بالشكل ده. السطر الحداشر هيبقى 3 وحدات. بعد كده هيبقى وحدتين وبعد كده واحدة. سطر 12 وحدتين، والسطر 13 واحدة واحدة بالشكل ده. بعد كده نبدأ ان احنا نعمل الرقبة بتاعت الوزة. الرقبة دي هتبقى عبارة عن ايه؟ هتبقى عبارة عن وحدات زي اللي عملناها قبل كده، بس هتبقى وحدات فوق بعضها زي ما شفنا في اول الفيديو لما كنا بنبصم الوحدات. ده بيكون شكلها. نبدأ ان احنا نتنيها على شكل الرقبة، ده بيكون شكلها. نبدأ ان احنا نتنيها على شكل الرقبة. عدد وحدات الرقبة حوالي 15 وحدة أو 16 وحدة بالشكل ده. نبدأ ان احنا نعمل كمان واحدة باللون البرتقالي، بس نحاول نخلي الوحدة دي بدل ما 3.5 في 5 سنتي، نحاول نخليها 3 سنتي في 5 سنتي،
فهتدينا شكل أصغر شوية من الوحدات، وتدينا شكل الفم بتاع الوزة. وبالشكل ده نبدأ إن احنا نحط الرقبة، وده بيكون شكل الوزة النهائي. وبكده نكون خلصنا حلقة النهاردة، يا رب تكون عجبتكم. طبعا لو عجبتكم الحلقة اكتبولي تحت في التعليقات، ولايك وشير بتاعه عشان توصل لأكبر عدد ممكن. ولو أول مرة تشوفوا قناتي متنسيش تعملي سبسكرايب للقناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك إشعار بكل جديد إن شاء الله هنزله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. كان معاكم آلاء الجمال على قناتكم عن أسر السوري. مع السلامة.